عاملين ايه؟ معاكم عبير دلوقتي، الطالبة عبير محمد عصام. عاوزة تقول لكم دلوقتي شعر عن المعلم او المعلمة، يعني لو في اطفال عاوزين يهدوا المعلم بتاعهم او المعلمة تبعهم شعر، هبتدي الشعر اقوله دلوقتي. يلا. أشعلت روحك في الآفاق مصباحا، ورحت تزرع في الأوطان أرواحا، ورحت توقد في الأبدان مفتخرا عزيمة تغمر الأكوان إصباحا، ورحت تبني منارات العلا شهبا، وتوقد الحلم آمالا وأفراحا، حملت هم بناء الجيل متخذا من درب أحمد للأمجاد مفتاح، تبارك الله إذ أعطاك مكرمة، فصرت للشعب قنديلا ومصباح، تحارب الجهل تبني الجيل مفتخرا، تقدم العلم للطلاب أقداح، فاهنأ فإنك في كل الشعوب دم تبث فيها بحول الله